السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله معز من أطاعه واتقاه، ومذل من خالف أمره وعصاه، الناصر لمن ينصره من أهل طاعته وأوليائه الذين يغضبون لغضبه ويرضون لرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله إقرارا بربوبيته وإكراما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، خير نبي اجتباه إلى العالمين أرسله، شاهدًا ومبشرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. عباد الله، وصية الله للأولين والآخرين تقواه، فاتقوا الله العظيم فيما أمر وابتعدوا عما نهى عنه وزجر. واعلموا أن الدنيا دار ممر، وأن الآخرة دار مقر، وأنه لا عيش إلا عيشها. يا أيها الناس اتقوا ربكم، إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها، وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. أما بعد أيها الأحباب، أعيروني أسماعكم وقلوبكم، فإنما أنا مذكر لست عليكم بمسيطر. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن لا يكون حديثي هذا صيحة في واد ولا نفخة في رماد. يحدث أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: كنا مجتمعين عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذ قدم رجل من أهل البادية يسأله، قال: يا محمد، يزعم رسولك أنك تزعم أنك رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: صدق. قال: يا محمد، من الذي رفع السماء؟ ومن الذي بسط الأرض؟ ومن الذي نصب الجبال؟ قال صلى الله عليه وسلم: الله. قال: يا محمد، قال: يا محمد، فمن الذي رفع السماء وبسط الأرض ونصب الجبال؟ الله أرسلك؟ قال: نعم.
عن الزكاة والنبي صلى الله عليه وسلم يصدقه. ثم قال الأعرابي قبل أن ينصرف: أشهد أنك رسول الله، أشهد أنك رسول الله، والله لا أزيد على ما ذكرت ولا أنقص منه شيئا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن صدق دخل الجنة، إن صدق دخل الجنة، إن صدق دخل الجنة. صلى الله عليك يا رسول الله. تأمل أخي المسلم هذا الحديث، تأمل أخي المسلم هذا الحديث. كلنا يعلم أن الصيام وبظروف معينة ربما يسقط عن الصائم، قد يعذر أمام الله سبحانه وتعالى. وكذلك الزكاة وكذلك الحج، قال لأن في الزكاة والحج يشترط شروط معينة حتى يفرض عليك الزكاة ويفرض عليك الحج. مما يفهم من هذا الحديث حسب ما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن حافظ هذا الرجل على الصلاة، إن حافظ هذا الرجل على الصلاة دخل الجنة، والله تعالى أعلم. لست أتحدث هنا عن فرضية الصلاة، فليس يختلف مسلمان اثنان على أن الصلاة فرض عين على كل مسلم بالغ عاقل، لا يختلف على ذلك اثنان. ولكنني أتوجه بكلامي ومن على هذا المنبر وأخص به فئة من الناس، فئة من الناس ممن تهاونوا بأمر الصلاة حتى ضيعوها. فحال الناس هذه الأيام بين محافظ على الصلاة مقيم عليها وبين متهاون مضيع لها. كثيرا ما تحدثنا إخواني ومن على هذا المنبر أننا نريد الخلاص، وأننا نريد الحل، وأن الناس يعيشون في ضيق وفي نكد، وأن الناس متضايقون، وأننا نريد أن نتخلص من حالنا إلى أفضل حال. فكثيرا ما كنا نقول لإخواننا: عودوا إلى الله تعالى عودا حميدا. وكثيرا ما كنا نقول لكم أن الإسلام هو الحل، وأن العودة إلى الله هو الحل، ولن يقام لهذا الدين قائمة، ولن ينتصر المسلمون إلا بالرجوع إلى الله، إلا بالتمسك بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. كيف يستقيم أمر هذه الأمة ومن شباب هذه الأمة من يضيع صلاته ويتركها؟ كيف يستقيم حال هذه الأمة وشباب من المسلمين لا يقيمون عمود الإسلام؟ وأتكلم حقيقة عن واقع مر نعيشه وللأسف الشديد. كيف يستقيم حال الإسلام؟ أم كيف يستقيم بك أخي المسلم أن تبني بيتا بلا أعمدة؟ لن يستقيم بك الحال، وسينهدم البيت فوق رؤوس أصحابه. فالصلاة كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: عمود الدين، عمود الإسلام الصلاة. شعير مرارا وتكرارا لأن نتحدث عن بناء مجتمع إسلامي صحيح، عن بناء مجتمع يقوم على الفضيلة. وكثيرا ما كنا نركز على أمر الصلاة والتوبة والعودة إلى الله. كيف يستقيم الحال؟ ونلاحظ بأن بعض شبابنا وفي هذه الأيام بدل أن يلجأ إلى الله وبدل أن يفر إلى الله، نجد كثيرا من شباب المسلمين اليوم يشربون المخدرات،
البعض ويقول يا شيخ إن الشهيد إذا قتل غفر له ما تقدم من ذنبه. أقول له بلى فيما قصرت فيما بينك وبين الله بعد أن اجتهدت أن تقوم بحقوق الله عز وجل، لا أن تتكل على حديث النبي صلى الله عليه وسلم ثم تقول سيغفر لي في أول دقة دم. لن يقبل الله من كذلك، ولكن أنت تجتهد أن تحافظ على الصلوات وفي كل فرض في كل وقت على وقته، ثم بعد ذلك يغفر لك في أول دقة دم إن كتب جهادك في سبيل الله. اعلم أخي المسلم أعلمك الله أني أتحدث عن واقع مريض يعيشه الكثير منا ومن شبابنا. الرجال هملوا أولادهم. لماذا لا تربي ولدك على الصلاة؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يقول مروا أولادكم بالصلاة وهم أولاد 7 واضربوهم عليها وهم أولاد 10. الكثير منا ضيع هذا الأمر، يرى ابنه يلعب حتى المساء ولا يسأله يا ولدي هل صليت أم لا. لا يسأله ولا يكلف خاطره أن يسأله هل صليت أم لا. لماذا لا نربي أولادنا يا ولدي أنت إن صليت فأنت بإذن الله على فضل من فضول الإسلام، تقف سدا منيعا في وجه من يريد أن يفجر للإسلام ثغرة من طريقك أو من خلالك. أخي المسلم، كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. كلنا حريصون على مستقبل أولادنا، نريد أن نعلم أولادنا بل نريد، ولكن نريد أن نعلمهم قبل كل شيء أمور دينهم، لنأخذهم إلى المساجد، لنعلمهم الصلاة، لنضربهم عليها. أتشفق على ولدك أن تضربه في الحياة الدنيا ولا تشفق عليه يوم القيامة أن يقف بين يدي الله عز وجل ويقول يا رب ما صليت، ما علمني والدي، ما علمني الصلاة. ستحمل وزره وهو يحمل وزره، ستحمل أنت وزره وسيحمل هو وزره. أما علمت أخي المسلم أن الصلاة هي الفريضة الوحيدة التي فرضت في السماء، وهي آخر وصية من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم الصلاة ما بين مبتدأ ونهاية، بين أمر بالصلاة في السماء وبين وصية النبي صلى الله عليه وسلم في آخر لحظات حياته يوصي صلى الله عليه وسلم بالصلاة. وهذا إن دل على شيء إنما يدل على عظمها وأهميتها في دينه، وهي الركن الثاني من أركان الإسلام وأول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة. فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. وأقول لكل مهموم ولكل مغموم صلي، فوالله إن صليت فرج الله همك. كان صلى الله عليه وسلم يقول لبلال إذا فزعه أمر أو حزنه أمر يا بلال قم فارحنا بها يا بلال، قم فارحنا بها يا بلال. كان النبي صلى الله عليه وسلم يرتاح صلى الله عليه وسلم. كانت قرة عين النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة، قرة عين النبي صلى الله عليه وسلم. كان الصحابة رضوان الله عليهم يتلذذون بالصلاة والوقوف بين يدي الله، وحينما يقولون الله أكبر يضعون الدنيا خلفهم ولا يفكرون بشيء. زارتنا الطائرة اليوم، من منكم لجأ إلى الله وقال أصلي ركعتين وأقول يا رب أن تحمينا من جبلهم ومن طائراتهم ومن قبائلهم. ندعو الكثير ولله الحمد. من منا أراد أن يقف بين يدي الله ويصلي ركعتين ويدعو الله عز وجل أن يكفينا شرهم؟ قليل. وللأسف ألا تريد أن تدخل الجنة؟ كلنا يسعى، ولئن سألتك هل تريد الجنة تقول نعم أريدها في كل وقت وفي كل حين. أسأل الله عز وجل أن يدخلني الجنة. صلى الله عليه وسلم له حديث مشهور يقول النبي صلى الله عليه وسلم ما من عبد يقبض وهو محافظ على الصلاة إلا دخل الجنة. قال أبو ذر
النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قال أبو ذر: يا رسول الله، وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق ورغم أنفه ضرب، وإن زنى وإن سرق ورغم أنفه ضرب. ثم يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ومن ضيعهن فلا يلومن إلا نفسه، ومن ضيعهن فلا يلومن إلا نفسه، ومن ضيعهن فلا يلومن إلا نفسه. في هذه الأيام أذكر لكم مثالا بسيطا كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل مع ظروف الصعبة في أيام المعارك والحصار الشديد. كان صلى الله عليه وسلم يوم الخندق صلى الله عليه وسلم يريد واحدا من أصحابه أن يرى خبر المشركين، فيقول صلى الله عليه وسلم: من يأتيني بخبر القوم ويكون رفيقي في الجنة؟ من يأتيني بخبر القوم ويكون رفيقي في الجنة؟ لم يخرج أحد. كانوا يعيشون خوفا شديدا، بلغت القلوب الحناجر وزلزلت النفوس. لم يخرج أحد. قال النبي صلى الله عليه وسلم لحذيفة: اخرج يا حذيفة بن اليمان. قال: فلما أمر النبي صلى الله عليه وسلم لما لابد من الخروج خرج صلى الله عليه وسلم. الشاهد في الحديث: لما عاد حذيفة يوم الخندق قال: عدت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فإذا به يصلي. عدت إلى النبي صلى الله عليه وسلم فإذا به يصلي وقت الشدائد. صلى الله عليك يا رسول الله. وأقول لكل من يشتكي الرزق: نعاني جميعا من قلة الرزق ومن ضيق الحال، هذا على الجميع. يقول الله سبحانه وتعالى للنبي صلى الله عليه وسلم: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها، لا نسألك رزقا نحن نرزقك، لا نسألك رزقا نحن نرزقك. يا من تعاني من ضيق الحال صلي، سيفرج الله عنك، سيفرج الله عنك، والله سيفرج الله عنك. هذا الحال على الجميع. الصلاة نور كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم. انظروا في وجوه المصلين، والله لا ترون إلا نورا في أعينهم ونورا في وجوههم ونورا في هيئتهم، ويرون نورا من أمامهم ومن خلفهم، نورا يستنيرون به في دربهم وطريقهم إلى الله. ولكن تجد تارك الصلاة والله عليهم وجوه عليها غبرة ترهقها كثرة، لأنهم تركوا أمرا عظيما من أمور الدين ألا وهو الصلاة. أختم بحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. كان النبي صلى الله عليه وسلم مرة يجلس مع أصحابه، قال: وددت لو أني رأيت إخواني. قال: يا رسول الله، أولسنا إخوانك؟ قال: أنتم أصحابي، ولكن إخواني الذين آمنوا بي ولم يروني، الذين آمنوا بي ولم يروني. قالوا: يا رسول الله، كيف تعرفهم؟ كيف تعرف من جاء من بعدك يا رسول الله؟ قال صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن لأحدكم خيلا محجلة ووضعتموها بين خيل دخن حمر أكنتم تعرفونها؟ قالوا: بلى. قال: كذلك أمتي يأتون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء. لن يعرفك النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة إلا بصلاتك، لن يعرفك النبي صلى الله عليه وسلم يوم القيامة إلا من صلاتك ووضوءك. تأتي يوم القيامة المصلي وأصحاب الوضوء غرا محجلين. ألا تريد أخي المسلم أن يغفر الله لك، أن يكفر عنك خطاياك؟ لأنه إذا تساوت خطايانا وخطايا عدونا والله لن ننتصر. قال صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن نهرا بداء أحدكم يغتسل منه في اليوم
كل يوم 5 مرات، هل يبقى من كرمه شيء؟ قال لا يا رسول الله. قال كذلك الصلاة يمحو الله بهن الخطايا. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يغفر لنا. أقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم لي ولكم. الحمد لله حمدا كثيرا كثيرا نشكره الذي وعد المزيد لمن شكر. قال ولم يزل قائلا حكيما تشريفا لقدر نبيه وتعظيما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ذكرنا اخوتي في الخطبه الاولى عن موضوع التغليب في الصلاه. يعلم اخي مسلم علمك الله، قال النبي صلى الله عليه وسلم العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. يقول البعض نصلي وقتا ووقتا لا نصليه، لا ينفعك، حافظوا على الصلاة. وكم من آية في القرآن الكريم أولئك على صلاتهم يحافظون. وقال تعالى فويل للمصلين الذين هم في غمرة ساهون. قال النبي صلى الله عليه وسلم هم الذين يؤخرون الصلاة عن وقتها، فكيف بمن لا يصلي، أو كيف بمن لا يصلي إلا يوم الجمعة؟ نسأل الله سبحانه وتعالى السلامة. كان صحابة النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون عملا فيه كفر إلا الصلاة، لا يرون عملا فيه كفر إلا الصلاة. واعلم اخي المسلم اعلمك الله انه لا دين لمن لا صلاه له، لا دين لمن لا صلاه له. انتم مسؤولون امام الله عز وجل. نريد ان نربي جيلا على الدين، على الصلاه والصيام وعلى كل فرائض الاسلام. نريد ان نبني جيلا جديدا. سيدنا صلاح الدين الايوبي بنى جيلا كاملا اكثر من 20 سنه وهو يبني في الجيل، يعلمهم الدين، يعلمهم الصلاة، يعلمهم القرآن. وأبشركم إن شاء الله تعالى بعد العيد سيفتتح في هذا المسجد معهد لتحفيظ القرآن الكريم، معهد شيخ الإسلام ابن تيمية إن شاء الله تعالى. سنبدأ بتربية الجيل على الإسلام إن شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. عباد الله، نحن في أيام الشتاء لن نجد أمامنا إلا الله عز وجل، فلنلجأ إليه وندعو الله عز وجل بقلب سليم. عسى الله سبحانه وتعالى أن يفرج عنا ما نحن فيه. اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوامنا على الناس، أنت رب المستضعفين وأنت رب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. من للضعفاء يا الله غيرك، من للثكالى يا الله غيرك. اللهم اعنا ولا تعن علينا، انصرنا ولا تنصر علينا، امكر لنا ولا تمكر علينا، اثرنا ولا تؤثر علينا، زدنا ولا تنقصنا، اكرمنا ولا تهنا. اللهم عليك من الشر وشبيحته فانهم لا يعجزون، اللهم عليك من الشر وشبيحته فانهم لا يعجزون. اللهم خذ وما اخذ عزيز المقتدر واجعله عبره لمن يعتبر. اللهم اعصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا. اللهم عليك بايران المجوسيه فانهم لا يعجزون. اللهم عليك بحزب الله ومن شايعه ومن عارضه فانهم لا يعجزون. اللهم خذ وما اخذ عزيز المقتدر. اللهم انا نجعلك في محورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انا نجعلك في محورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. اللهم ردنا الى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا الى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا الى دينك ردا جميلا. اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح نساء المسلمين، اللهم اصلح شباب المسلمين، اللهم اصلح نساء المسلمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، نذكر بصيام يوم عرفه، فكما قال النبي صلى الله عليه وسلم يكون يوم الاثنين ان شاء الله، كما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم فانه يكفر السنه الماضيه. نسال الله سبحانه وتعالى ان يغفر لنا ذنوبنا. عباد الله، ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم
الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. حق لا يخرج هنا الكمر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله